بلاش تعاقبوا بعض وتدوسوا على بعض باولادكم مهما كان حجم الخلاف والمشاكل بينكم. بلاش تحرمي ابو اولادك منهم وتخليهم هم ورقه الضغط عليه، هو كمان ليه حق فيهم. بلاش تطلعي كرهك ومشاكلك معاه على اولادكم. ما تتكلميش بسوء عن ابوهم قدامهم، انت كده بتاذيهم هم. ما تكرهش اولادك في امهم وتحسسهم انها السبب في المشاكل. انتوا بتطلعوا جيل مشوه، بتعاقبوا الاولاد مش بتعاقبوا بعض. الولاد مالهمش اي ذنب في اختياراتكم سواء بقى الجواز او الطلاق. اصرف على اولادك، بلاش تعاقب امهم انك ما تصرفش عليهم وتخليهم محتاجين لحد، لان لما يكبروا هيفهموا وهيكرهوك جدا وهتتسأل عليهم قدام ربنا سبحانه وتعالى، لانك ملزوم انك تصرف عليهم. حتى لو امهم دي انسانه مش كويسه، ارضي ضميرك قدام ربنا سبحانه وتعالى علشان لما يكبروا يبقوا اسوياء وما يحسوش انك اتخليت عنهم. وما تسمعش كلام اللي يوسوس لك ويقول لك خليها تتبهدل بيهم شويه عشان تعرف قيمتك وتندم. اللي بيقول لك كده هيتبرى منك قدام ربنا سبحانه وتعالى لما يسالك عنهم. ما تسمعيش كلام اللي تقول لك عاقبيه واحرميه من اولاده. ابعدوا ولادكم عن المشاكل، هيئوا ليهم بيئه صحيه، لان حتى لو انتوا شايفين انهم كويسين من بره، من جوه مش هيبقوا كويسين، هيبقوا متدمرين.